السلام عليكم جميعا، ابو سباي يسلم عليكم. طبعا راح اراويكم النعيرية الصايرة بشرق بغداد. طبعا هاي بنص بغداد، هاي منطقة هاي راح تشوفونها وتشوفون شنو المنجزات اللي سواها محمد شياع السوداني. يلا. طبعا هاي النعيرية بنص بغداد نوع لها. شوف هاي النعيرية. طبعا هسه راح اراويكم الزبالة واراويكم التك تك هذا. شوف هاي مال واحد جوعي، ناس جوعية. هسه يقول لك احنا ميتين، هم بلد الخير، بلد هذه الوساخه ما يشيلونها، الزبالة بالشارع. شوف هاي بنص بغداد، هاي شرق بغداد. شوف الوساخه. وينك محمد شياع السوداني؟ خابصنا انجازاتك فاتق اليمني. شوف الوساخه. معناتها انت مكيف. الحكم العشائري جاكم، هذا حكم العشاير، كلهم ناس عشاير متخلفين عايشين بهاي المناطق. شوف ما ادري ايش ياكلون، فجيل والله ما ادري، يجوز هذه ياكلون بصل وخبز وقاعدين. شوف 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 الخيسه، هاي النعيريه بنص بغداد، هاي الزبالة ما شاء الله. شنو هاي؟ شنو هاي؟ وهذا ينقل، يقول هذا واحد ينقل، يقول لهم خلوا لي like. عاد ايش تنقل انت يا عمي؟ تنقل الزبالة؟ ايش تنقل؟ شوف الخيسه، هاي بنص بغداد، بنص بغداد، والعالم تروح ويصيحون والله تمرضنا، رحنا المستشفى من هاي الوساخه. شوف شوف احنا بالقرن بسنة 2025. وهاي الزبالة والوساخة وهذه ما شايفين. تك تك امت عينك يا والله، لك هاي زبالة ودنيا والله. شنو ميت من الجوع، لازم اشتغل سايق تك تك. وهاي بدون، هاي ماطورات بدون جازة، بدون safety، بدون وقاية، كل شيء ماكو. هاي شوف اللي تابع البغداد الجديدة. شوف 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 هاي بغداد الجديدة، راح قلبت على بغداد الجديدة. منطقة الابدار صارت خلفي. شوف راح ارجع لكم اياها النعيرية، هاي النعيرية. النعيرية. سريع القناة قبل. شنو هاي؟ كل ما اخليها على النعيرية ترجع لي الصورة. ان شاء الله مرتاحين. يابا جولتي بالنعيرية. مرتاحين هاي. ورا كنيسة مريم العذراء. ايه. ايه شوف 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 شوف. النعيرية تصير قريبة على بغداد الجديدة. على قريبة هاي، على بغداد الجديدة هاي. شوف هاي النعيرية. وهاي استوديوهات ليث حسين. بالوساخة، بالهذي. شوف شوف شوف. خلينا نشوف، شوف شنو الفيلم هذا. يريد يصعد فورتات نفر ربع. بغداد الجديدة. على جديدة من الكنيسة. خلينا اراويكم هاي النعيرية هاي. شوف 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 شوف، راح اراويكم هسه تطلع الزبالة. هاي تك تك، طبعا تك تك لا يقوم ولا يقعد، تك تك. تفضل تفضل، هاي كلها وساخة وهذا تلعب النبي. يعني على بغداد الجديدة. شوف شوف هاي تفضل، هاي شنو هاي المحلات هاي كلها المفروض هاي تفليش ردم. وينك محمد شياع السوداني خابصنا؟ هاي المنطقة المفروض كلها الزيحة سوا. هاي احد ابواب بغداد، هاي بشرق بغداد هاي. بس عمي شنو يقدر واحد يحكي اذا هاي العشائر تقب علي؟ عشاير حكم عشايري، عشاير. هي منطقة شعبية. يا ولك يا منطقة شعبية، هاي عشاير عشاير. ابو سباي يسلم عليكم، يلا.